السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم خوكم سفيان، كنحييكم. اكثر اللغط في هذه الايام على واحد العبارة قال السيد رئيس الحكومه، هي الحزب ديالي كبير عليك. وهذه العبارة خدات بزاف ديال التاويلات، بما في هذيك البرلمانية اللي عمت البيك الخاسر، حتى هي يعني هي ربما هي دارت نفس التاويل الخاطئ، ربما نظرا للخلفيه والمرجعيه ديالها، لان كل واحد كيفسر على حساب شنو عنده من معجم في الراس ديالو، كل واحد كيفسر على حساب شنو عنده من مفردات في الراس ديالو. يعني كما كيقولوا سيدنا الوالا، كما تتعرف صرف. هادو هما اللي تيديروا. هنا رجعنا، غادي ما نبقاوش ندخلوا في هذاك اللغط، قال ما قالش ما قال، باش نرجعوا نفهموا شنو واقع. خصنا نشوفوا شنو وقع في الفيديو. الفيديو كما كتشوفوا طويل، فيه تقريبا 6 دقائق، وكان فيه تقريبا كان فيه السيد رئيس الحكومة حفظه الله، كنقولوا حفظه الله غير في العديان. هاد السيد رئيس الحكومة دخل مع الرويسي في واحد السجال على المناصفه والمساواة. طبعا الفيديو ممكن ترجعوا ليه، تكتبوا بن كيران يرد على حجيب وغادي تلقاوه. نرجعوا حنا للموضوع ديالنا اللي هو ديالي كبير عليك، وهذاك التأويل السوقي اللي أولوه أصحاب المرجعيات يعني السوقية. نرجعوا نشوفوا شنو وقع هنا في الفيديو. ملي رئيس الحكومة قال الحزب البام، واللي هو حزب الاخطبوط، الحزب يعني، قال لهم انكم عندكم اصل تجاري، يعني انتم عندكم حانوت ماشي حزب ولكن عندكم حانوت، يعني اصل تجاري. النواب البرلمانيين ديال هذا الحزب هادو استفزهم هذه الكلمه، استفزتهم، اصل تجاري. السيد رئيس الحكومة شنو ملي قال هذه الكلمه؟ طبعا شكون هما اللي غيتستفزوا؟ دوك البرلمانيين اللي داخلين في هذا الاصل التجاري. منهم شكون هي؟ عمه البيك. عمه البيك هذه ميلودة حاجيب، اللي كانت يعني من الرحال، ماشي دوك الرحال مساكن اللي كيديو الجمال ديالهم يرعاو، داك هادو من الرحال اللي كاينين غير في البرلمان، انتقلوا من حزب لحزب. هي انتقلت من الحزب الديمقراطي انتقلت لحزب البام. ملي كان عالي الهمه كيقول البنادم راه انضموا لحزب سيدنا، راه قال لكم سيدنا هادي. المهم ما ندخلوش في هذا الشيء التاريخي، نخليكم مع الفيديو وغادي نرجعوا نتكلموا عليه ان شاء الله. غنمشيو لهنا وما غاديش السيد الرئيس. السيد الرئيس، والله الا عجيب هادي. انا كندافع. انا كندافع. طبعا سمعتوا جميعا بان كتقول له الحزب السياسي موقر والحزب السياسي كبير عليك، وعاودتها جوج مرات ان الحزب السياسي كبير عليك. شنو هو الحزب السياسي؟ الحزب السياسي هي كتهضر على البام، الحزب ديالها. طبعا رئيس الحكومة الرد ديالو شنو غادي يكون؟ ديالي اللي كبير عليك، يعني الحزب السياسي ديالي اللي كبير عليك. طارت الحزب. علاش الناس كيأولوا هاد التأويلات خاطئة؟ هذا مفهوم علاش كيأولوه هاد التأويلات، ناتجة على ان على حساب مثلا بحال داك اللي ما عمرو شاف تقريبا، نهار شاف بان له واحد الفار صغيور ومشى له الشوف، عاوتاني مبقاش كيشوف، ولاو تيقولوا له راه دايزه طوموبيل، تيقول لهم واش قلت الفار ولا كبر منه، ولا بقى عنده غير الفار، يعني الفار هو ال repère ديالو. يعني هما هادو التأويل ديالهم التأويل راجع للمفردات اللي عندهم في الذاك في عندهم هذاك هذاك ال vocabulaire اللي عندهم في الدماغ ديالهم، هذاك الشيء اللي عندهم اولوا به. هذا ما كيعنيش ان رئيس الحكومة قصد، لان المرجعية ديالو بين السيد في عمره كدا و60 عام، يعني انتم عارف وحنا تنعرفوا بن كيران، ماشي هذاك السيد اللي غادي يدخل في هاد السجالات هذه. تحية لكم جميعا ونخليكم مع هذه والرد ديال بن كيران باش غير تسمعوا هذا الشيء هذا اللي وقع. ايوا سمحي لي، حتى انا غنجاوبك، ديالي اللي كبير عليك الله.